دونك نكملو. الوغ فراسكم بقيت عاقلين بقيت واقفه. بقينا واقفين هنا ياك كنحسبو بلوس انفيني واقيلا. شنو كنا كنحسبو؟ هادي عاودت هنا. اوكي المهم هادو فيديو واحد نلقيهم في المونتاج ما يشوفوا نفس الفيديو. انا غادي هذا المهم حسبالو هكا اتس اوكي. قلنا بان هادي عوضنا هي ليكسبونونسيال ليكسبونونسيال دو اكس و ليكسبونونسيال دو موان 2. هاد 2 اكس غنحط الاكس هنا و 2 هنا هي 2 اكس عادي حيت انا باغا نحصل على الشكل اللي عندي في لا ليميت هو هذا. اوكي دونك فوا ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 موان 4 صافي. هادي اش كتعطيني موان زا نفسها. هادي ال على لانفيني اللي هي زيرو. هادي زيرو. هذا هو بلوس لانفيني. هادو عاد هادي بلوس لانفيني. بلوس لانفيني في ناقص واحد العدد اللي هي بلوس لانفيني. هذا كله بلوس لانفيني فوق واحد العدد موجب هي بلوس لانفيني فوق بلوس لانفيني سي بلوس لانفيني. في هاد الموان هنا غلطوا الناس هي موان لانفيني. دونك ليميت دونك x tend vers plus l'infini de f de x sur x c'est vrai عطاتني موان لانفيني. دونك هادشي اللي طلبوا مني في السؤال. شي حاجه كبيره يعني دير ليميت اللي هما ساهلين وبساط. اجيو التاويل الهندسي. اش كنقولوا في التاويل الهندسي؟ كنقولوا سي دو اف كيقبل شنو واحد انه بلوس انفيني عطاتني موان لانفيني ديال اف دو اكس سور اكس. كنقول بان سي دو اف يقبل واحد الفرع فرعا شلجميا شلجميا شجبيا في اتجاه ياك. دونك انا كاجيسي انه في اتجاه محور اش محور الاراتب حتى عطاتكم ولا فيني. دونك شجبيا في اتجاه محور الاراتب بجوار شنو بجوار ما كنديرش هذه ما كندير فين كتقول لي الداله في بلوس لانفيني. دونك سي دو اف يقبل واحد الفرع شجمي في اتجاه محور اش محور الاراتب بجوار اش بجوار بلوس انفيني هي اللي خدام فيها انا دابا. دونك واش هذا صعيب غنبقى غدا وكنقول لكم واش هذا صعيب واش هذا صعيب ما كتبانش حاجه شي صعوبيه. دونك دابا قال لك بغاو اف بريم دو اكس. دونك شنو هي اف بريم دو اكس؟ كندير اف دو اكس نحطها هي موان اكس moins plus 5 sur 2 moins 1 demi l'exponentielle de x moins 2 fois l'exponentielle de x moins 2 moins 4. انا لا فونكسيون كتجيني طويله شويه مي كتخرج لكم داكشي مباشر جدا يعني السهوله ما كاينش منها. بريم اش كتجيني هي كتجيني اف بريم دو اكس كتساوي ليا موان اكس سي موان 1 بلس شنو هادي 5 sur 2 سي 0 ماشي شي حاجه ياكو موان زان دومي. هنا كتجيني القاعده ديال الضرب هي u fois v prime u fois v prime c'est u prime في v plus v prime في le u. هذه قاعده عامه اللي هي ضروريه ومؤكده صافي كاجي نطبقها. يعني هذا فوا هذا اش ندير يعني هذا نسميه هو لو او غنكتبو بالخضر هذا هو لو او وهذا سي لو في غنكتبو بالاحمر. دونك او فوا في بريم هو او بريم ها هو هي ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 بريم فوا كوا فوا في اللي هي ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 موان 4 بلس ها هي بلس قال لي في بريم هذه بريم هي ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 موان 4 بريم fois quoi u اللي هي l'exponentielle du x moins 2. لحد دابا مازال ما درت شي حاجه اللي هي غريبه. داكوغ نكملوا. دونك هذه غتجيني شحال هذه موان 1 بلس 0 موان 1 دومي. شنو هذا بريم دابا هذا بريم شنو كيعطيني l'exponentielle du x moins 2 بريم راه هي نفسها هي ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 كتبقى نفسها يعني ان اف بريم دو اكس
égal à -1 -1 demi هادي بريم هي l'exponence de x moins 2 في l'expo de x moins 2 moins 4 بلس هادي 0 وهذا هو نفسه l'expo de x moins 2 فوا هادشي اللي هو l'expo de x moins 2 صافي. دونك اف بريم دو اكس بقى لي هنمشيو غادي ننشر هي -1 دومي هاد العدد في هذا يعني عدد في نفسه هو ا فوا ا في ا او كاري. دونك هتجيني هي ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 او كاري موان 4 ليكسبو دو اكس موان 2 بلس تا هادي هي ليكسبو دو اكس موان 2 او كاري. دونك نجيو هذا نشوف هادي هي نفس هادي. دونك اف بريم دو سي اون كيسيون دو كالكول صافي عطاكم امتحان ساهل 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 ساهل. غير نتوما تخلعتو فاش شفتو لا فونكسيون ان ديمي العدد نفسه يعني a plus a c'est 2a يعني 2 l'exponence de x moins 2 au carré moins 4 l'expo de x moins 2 صافي. دابا شنو غيبقى لي اني ندخل هادشي وننشر عادي جدا في اف بريم دو اكس تيكالا موان 1 هاد الان دومي غتدخل على هادي تمشي مع جوج مع جوج اش غيبقى ليا غتبقى ليا ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 au carré الموان مع الموان سي بلس هاد جوج مع 4 سي 2 ليكسبو دو اكس موان 2 صافي. اصبروا نشوف الصيغه اللي قالوا لي شحال خاصهم توصل لي. دونك انا اف بريم دو اكس هي موان ليكسبو نفسها انا نعمل بالناقص ما عجبتنيش بلس x موان 2 او كاري موان 2 ليكسبو دو اكس موان 2. فاش كنشوف شي عدد حدا هادي كتبان لي متطابقه هما هي موان ليكسبو دو اكس موان 2 او كاري بلس موان 2 ليكسبو دو اكس موان 2 بلس 1 هادي متطابقه هما. الدرجه الثانيه الا جيتي حطيتي بان هذا هو اكس هذا غير نشرح لكم الا حطيتي هذا هو اكس تجيك ناقص عامل x au carré ناقص جوج قلنا ليكسبو دو x موان 2 سي x بلس 1 هادي x au carré موان 2 سي x بلس 1 ماشي متطابقه الهامه من الدرجه الثانيه ديال x موان 1 لو توت au carré الا جيتي طبقتيها اش هتجيك f بريم دو x مع هاد المو هي موان ياك وهنحل قوس هاد الاكس قلنا هي ليكسبونونسيال دو x موان 2 موان 1 وهادشي هو طالب منك انك تبينو ان اف بريم هي موان ليكسبونونسيال دي اكس موان 2 موان 1 لحد دابا كلشي غادي هو هذاك يعني ماشي شي حاجه اللي هي كبيره بلوطو او كاري نسيت او كاري دي هي يعني شي حاجه كبيره ما كنظنش بان شي حاجه صغيره صافي. دونك اجي نشوفو نديرو قالك طابلو د فارياسيون جو ميكسكوز حيت راه عندي الامتحان عندي في بيسي دونك انا جيت اني نقرا التمارين. شنو قال لي في التمرين فين هو التمرين قال لك باء. دونك انا اف بريم لقيتها محطوطه قدامي جو في نوتي اف بريم دو اكس سي موان ليكسبو دو اكس موان 2 موان 1 او كاري. ما عرفتش هادشي كي غادي يجيكم حيت انا راني مصورها من يوتيوب جيسبر بزاف لا كاليتي تكون مقاده وسورتو ان الظلام كاين ضربه غير بالفلاش. الوغ سي اف بريم قال لك ثالثا باء سؤال 3 باء قال لك ضع جدول تغيرات الداله اف ضع جدول تغيرات الداله اف. شوفوا هاد الداله هادي هاد اف هادي ديالنا اللي درنا عليها هاد الشوشره كامله شوفوها كيفاش دايره صافي. يلا كي غنديرو نحسبوا نديرو واحد جدول التغيرات الى نديرو جدول التغيرات الا انني خاصني نعرف لو سين دو اف بريم ديالي. دونك اول حاجه كنديرها هو جدول التغيرات سياتي. هنا كنديرو الدومين دو ديفينيسيون هنا x هنا كندير اف بريم دو x وهنا كندير اف دو x. دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون هذا هو جدول التغيرات ديالي. هنا كيكون لو سين واش بلس اولا موان وهو اللي كيقول لي واش لا فونكسيون ديكرواسونت او لا كرواسونت صافي. انا كنجي كنحط الجدول التغيرات قبيله قال لي سي موان لانفيني بلس لانفيني نشوف فين كاين عادم. دونك خاصني نشوف لو سين دو اف بريم وجوج بطبيعه الحال.
دونك انا غنشوف هادشي شنو هو لو سين ديالو. اش كندير؟ قلنا بما انني هذا موجب وهنا ناقص سي نيجاتيف، ولكن خاصنا نعرفوها موجبه دائما، يعني لو سين ديال هذا ولو سين ديال هادشي. دونك هذا كله اي بوزيتيف. علاش؟ حيت عندك الاو كاري اي توجور بوزيتيف، وهاد الموا سي نيجاتيف، دونك غادي يكون نيجاتيف على المجال كامل. يعني ان هذه ا او كاري، اي حاجه او كاري كتكون موجبه. الا كانت ا على بيسونس 3 هي اللي كتحدي منها واش تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا جات قلت لكم موان 2 او كاري سي 4، ها عطاك عدد موجب هو سالب. 2 او كاري سي 4، حيت علاش الاو كاري كتبدل. ولكن الا كان عندك موان 2 على بيسونس 3 تما خاصك تحضي من راسك. دونك انا عندي الاو كاري اي توجور بوزيتيف. شي حاجه بوزيتيف في الموا سي توجور نيجاتيف، يعني هو نيجاتيف في المجال كامل ديالنا. دونك هو ديكرواسون. هكا غتكون المجال ديالي فيو طاك. دونك هادي عطاتني بلوس لانفيني، هادي عطاتني موان لانفيني. صحيحه. نحسب الصوره ديال جوج عندي اف دو 2 اف دو 2. اصبر هذا راه ماشي بلوس عندكم، غادي غير باش نرد لكم. دونك اف دو 2 سي موان 2، يعني عندي في لما لقيت اكس نعوضها بموان بلوس 5 سور 2 موان 20 سور 2. كانت عندي ليكسبو دو اكس موان 2، يعني هي 2 موان 2. ليكسبو دو اكس موان 2 سي 2 موان 2 موان 4. الا غلطت شي حاجه قولوا عندي في لي كومونتير. دونك هي موان 2 بلوس 5 سور 2 موان 20 demi. L'expo de 0 c'est 1, l'expo de 0 c'est 1 fois moins 4. Donc c'est moins 2 plus 5 sur 2 plus هنا عندي plus le moins c'est plus, c'est dans la multiplication c'est 2. donc غتبقى ليا في التالي 2. يعني هذا الصوره ديالو هو هادي. هاد الحد الان نتوما مازالين خدامين بلو سيستيم ديال سيونس ايكونومي اللي كيحضرون داكشي باين. قالك احسب اف سكوند لكل اكس من ار ثم بين ان النقطه ا هي نقطه انعطاف. وي وهاد لا كيستيون شحال عاودتها مع الناس د ليكونومي اوف تعييت. ولكن فاش لقى امتحان داير هاد الضجه كلها وداير بحال امتحان د ليكونومي وسهل امتحان د العاديين فحشومه. يعني هو مشوفتو كيخلع انه واش كتخدمو بحال داك الانسان اللي كتشوفوه صعيب وقلبو بيض هو هذاك. دونك كنحسبوا الاف سكوند ديالنا لحد دابا ما كاين حتى شي حاجه اللي هي صعيبه. نحسبوا الاف سكوند. اش كندير؟ انا عندي الاف بريم ديالي دو اكس عطاتني موان ليكسبو دو اكس موان 2 موان 1 او كاري. دونك انا غندير اف سكوند دو اكس تيكال موان هادشي كله بريم هي ليكسبو دو اكس موان 2 موان 1 او كاري كلشي بريم، يعني كلها غادي تكون بريم. كي غادي تكون f à la puissance n prime c'est n f us n moins 1 fois f prime. donc f seconde de x هي هاد الموا كتبقى، يعني هاد الجوج تهبط هي 2 f us n moins 1 اللي هي l'exponentielle de x moins 2 moins 1 fois البريم ديال هادي اللي هو l'exponentielle نكتبوها moins 2 moins 1 prime. ça fait f seconde de x que j'ai moins 2 l'expo de x moins 1 moins 2 moins 1 fois هذا 0 هذا هو l'expo de x moins 2. donc اجي نقدها هي moins 2 نجيب هذه l'expo de x moins 2 l'expo de x moins 2 moins 1. هو ها هي f seconde اللي قال لي احسبها. صافي شنو جا قال لي قبل نرجع للتمرين؟ قالك فين هو ثم بين ان لو بوين ا اللي هو جوج هو واحد نقطه انعطاف. دراري د ليكونومي راه بلا ما تهضروا حيت تقدروا نتوما تخرجوا لهم التمرين غا اسكتوا بلا كتب. دونك اجي نشوف عندي انا الا بغيت نبين بانها نقطه انعطاف شنو كنا كنقولوا؟ كنجي نشوف هاد العدد الا كان كاين عدد عنده هاد الاف سكوند كتبدل الاشاره عنده و ميم طو الا حسبت الاف ديال هاد الجوج لقيتها هي هادي كنقول انها نقطه انعطاف. كيفاش؟ كنجي لطابلو د فارياسيون اف سكوند اف دو اكس
هاد العدد هو خاص يكون عندي هنا كينتمي ليا للمجال، هذا جوج صافي، خاصو يكون كينتمي ليا للمجال. نقطة انعطاف يعني انه هي النقطة اللي كينعدم عندها داك الدالة، يعني انه هنا خاص مثلا الا كانت هنا بلس هنا تكون موان، ولا كانت هنا بلس غادي تكون هنا موان، كيتبدل الاشاره. هذه الاولى. الا كان كتبدل الاشاره يعني تغير الاشاره، الا كان كيغير الاشاره فراه بصح نقطه انعطاف. ولكن اللي كتاكدها لي الكونديسيون الثانيه، الا حسبت اف ديال جوج ولقيتها هنا، هاد الجوج اللي عاطيني هما، داك الساعات كنقول بان نقطه انعطاف. هذه قاعده اللي كتبات دراري ليكونومي شي حاجه اللي كبيره. دونك اش كندير بحال اف بريم، فاش كنجي نحسب لو سين ديالها، نحسب لو سين ويلي كنقول انا نحددوا لو سين ديالها، كندير اف بريم دو اكس تيغال زيرو. سي لا ميم شوز كندير هنايا اف سكوند دو اكس تيغال زيرو، وكنشوف شنو هو لو سين ديالي. دونك انا عندي اف سكوند ديالي هي هذه، اف سكوند دو اكس هي موان 2 ليكسبو دو اكس موان 2 ليكسبو دو اكس موان 2 موان 1. كنشوف بان هذه ما كتخلقليش مشكل، لانها دائما موجبه. هذه موجبه ولكن ناقص واحد، هذا كيخلق لي المشكل، اضافه الى ضربتيه في هذا الموان 2. دونك هذا ما كيخلقليش المشكل في المجال، لان ليكسبونونسيال دو اكس موان 2 هي توجور بوزيتيف. دونك لو سين ديال اف سكوند دو اكس يعني اشاره، اذا اشاره اف سكوند دو اكس هي نفسها اشاره moins 2 l'expo de x moins 2 moins 1. يعني le signe de f seconde est celui-ci de moins 2 l'exponentielle de x moins 2 moins 1. يعني الإشارة ديال f prime f seconde de x هي نفس الإشارة ديال moins 2 l'expo de x moins 2 moins 1. صافي. دونك اجي اش كندير لها، كندير لها بانها خاصها تكون كتساوي زيرو بكل بساطه. عندي هنايا شندير انه l'exponentielle de x moins 2 moins 1 est égal à 0. alors c'est l'expon ندير حتى moins 2 هنا كلها. هاد الموان 2 ديالي غتجيني هي l'expo de x moins 2 moins 1 est égal à 0، حيت هاد جوج كتمشي ليه قسمه كتبقى ديما هي نفسها. انا راني عييت داخله في 50 دقيقه كندوي اوف égal à 0. donc l'expo de x moins 2 est égal à هاد الناقصه تمشي ليها تولي هي واحد. غندخلوا الالين، الا دخلت الا تمشي لي مع هادي غتبقى لي x moins 2 تيغال الالين د واحد اللي هي 0 x تيغال جوج. فهمتوا؟ يعني هادي كندي هاد الناقص لهنا ها هي واحد، كندخل الالين وكندخل الالين هنا مع الالين دو 1 تيغال 0. دونك غتجيني الين فيو غتبقى لي x moins 2 تيغال الين دو 1 اللي هي 0. دونك x تيغال 2. يعني ها انا في الاول بصح عندي لو بوين 2. دونك كنقول له اذا بصح راه كنجي كنحسب اف دو 2، انا ديجا حاسبه اف دو 2 عندي اللي هو جوج. دونك بصح يعني انا عندي نقطه انعطاف عندي انه x تيغال 2 فاش حليت ليكواسيون ديال اف سكوند x تيغال 0، وعندي اف دو 2 تيغال 2. اذا راه النقطه ا اللي عطاني الوحدات ديالها 2 اف دو 2 راه بصح نقطه انعطاف للداله، نقطه انعطاف للداله. وانتم كملوا تباقي. فهمتوا؟ نكملوا دابا. شنو خاصك، شنو هو السؤال ديالي؟ نشوف السؤال مره واحده اخرى باش نكملوا. لحد دابا كنشوفوا شي حاجه اللي هي سهله. شوفوا شنو عطاوكم التي في اي. والله العظيم الا امتحان ديال ليكونومي هذا بلا كتب. عطاوكم التي في اي. شنو قالك؟ قالك اثبت ان المعادله اف دو اكس تيغال 0 هي تقبل حلا واحدا اللي هو الفا. اونيك سوليوشن. دراري ليكونومي غاسكتو حتى تدوي، حيت راه فريمون حطوا لهم شي حل اللي هو باين ونضع عليها الضجه اللي ما فهمتش منين جات. ما بلا كتب سهلوا معكم في عطوه تكونوا خارجين فرحانين، خارجين معبسين، يكون خير ان شاء الله. دونك اثبت ان المعادله اف اكس تقبل حلا واحدا. اونيك سوليوشن هذه كنقولوها ونعاودوها. شنو هي هاد اونيك سوليوشن؟ شنو خاصو يتحقق لي؟ واش خاصني جوج ديال لي كونديسيون ولا ثلاثه ديال لي كونديسيون؟ خاصو 3 كونديسيون اللي هما شنو؟ ان تكون لا مونوتوني يعني اتصال،
تكون اف دو ا فوا اف دو بي صغر من الزيرو، وتكون اف دو ا فوا اف دو بي وتكون ستريكتومون سوا كرواسون سوا ديكرواسون. هادو حاجات اللي هما بازيك اللي كيتخدموا مع الناس ليكونومي. متفقين؟ دونك انا عطاني جوج بلس 4 و 2 بلس الين دو 3. هذا كيعطيو ليكونومي ويخرج ديريفات تاعها. دونك اجي نبداو بلا مونطوني، يعني اف كي غادي تكون واش اف متصله. علاش؟ اف غنكتب له متصله، يعني اول كونديسيون خاص تكون الاتصال. غنكتب لكم لي كونديسيون بعدا غابيل. خاص يكون الاتصال انها تكون متصله. اف دو ا فوا اف دو بي تكون صغر من الزيرو، ولا مونوتوني يعني انها تكون تزايديه قطعا، او تكون تناقصيه قطعا. دونك 1 2 3 سوا تزايديه قطعا سوا تناقصيه قطعا. ما عرفتش شنو هي مونوتوني بالعربيه. مونوتوني رتابه، يمكن رتابه. دونك خاص يكون متصله اف دو ا فوا اف دو بي صغر من الزيرو، وتناقصيه او تزايديه قطعا. دونك اجي نشوفوا الاتصال واش هي متصله. عندي هاد الداله انا غنقول لكم بانها بصح متصله. علاش؟ حيت المجموع وجداء الدوال راه متصل. حيت عندي غير مجموع وجداء، ما عنديش شي حاجه اللي هي كبيره. عندي اكس فين هي لا فونكسيون، عندي هانتوما عندي لا فونكسيون ديالي هي موان اكس. فين هي لا فونكسيون؟ ها هي، ما تشوفوش هذه هي لا فونكسيون موان اكس بلس 5 سور 2 موان 1 دومي ليكسبو دو اكس موان 2. هادشي يعني عندي الجمع وعندي هنا الجداء. الجداء والجمع ديما كيعطيوني واحد الحاجه اللي هي متصله، ما كيعطيونيش حاجه اللي هي غريبه. دونك غنقولوا بصح اف متصله، اف اي كونتينيو متصله على اش. ها هو عطاني المجالات. اللي ما كيعرف شنو هو المجال، فاش كنقول له هدايا المجال كيقول لي منين نجيبو. ها هو 2 بلس ln دو 3 2 بلس ln دو 4. هو هذا اللي عندي الفوق. صافي، هادشي اللي كاين. اف متصله قطعا على هذاك الشيء. شنو بقى لي؟ نقول اف متصله على داك الشيء. علاش؟ لانها عباره عن مجموع وجداء دوال متصله. صافي. شنو عندي انا؟ الاف بريم ديالي عندي اف تناقصيه قطعا على 2 بلس ln دو 3 2 بلس ln دو 4. حيت عندي تناقصيه. ها هي تناقصيه قطعا، يعني مش تناقصيه تزايديه في واحد المجال، هي تناقصيه قطعا في المجال كامل. دونك هي الكونديسيون. ها الكونديسيون نيميرو 1. ها هي الثانيه اللي انا رمزت لكم هنا بها الثالثه. كونديسيون نيميرو 3 الا حققتها غادي تكون صحيحه، اللي هي اف دو ا فوا اف دو بي كتساوي اف. دونك ها الأ ها البي. غنحسب الصوره ديال جوج بلس ln دو 3، ونحسب الصوره ديال 2 بلس ln دو 4، وغندير الجداء ديالهم اف دو 2 بلس ln دو 3 فوا اف دو 2 بلس ln دو 4. وخاصهم يخرجوا لي نيجاتيف لي دو، يعني جداءهم يخرج نيجاتيف. نجربوا. الا مشينا عوضنا في اف ديال 2 بلس ln دو 3 ديجا حسبتها وعوضتها، تعوض غير اكسات. وصلت لهنا، يعني في البغويه ديالي كنت وصلت لموان 2 موان ln دو 3 بلس 3 سور 2 بلس 5 سور 2 موان ln دو 3 بلس 2. يعني غير تعويض في الماتش الاكس تعوضها ب 2 ln دو 3. صافي، باش غير نختصر في الفيديو باش ما يبقاش طويل بزاف. صافي. الا جمعنا هادشي بكالكوليتريس كامل هتجيني بريسك 0.9 اللي هي بوزيتيف. ها الاولى بوزيتيف، يعني الا كانت هذه موجبه على الله هذه تكون سالبه باش تعطيني سالب. اجي نحسبوا اف ديال 2 بلس ln دو 4. ديجا كنت حسبتها باش ما نخليش الفيديو طويل بزاف. كانت عطاتني يا ربي سي جو مي رابيل، كانت عطاتني moins 2 moins ln de 4 plus 5 sur 2 moins 1 demi fois 4 facteur de 4 moins 4. هادي بيان سور سي زيرو. زيرو في هادشي سي زيرو. غتبقى ليا هادشي اللي كان عطاني 1 demi moins ln de 4. وهادي الا حسبتوها بكالكولاتريس غتلقاوها ستريكتومون نيجاتيف. علاش؟ حيت هنا عندي 1 demi moins ln de 2 هي 2 au carré ياك،
وانا كنعرف بان الالين دو ا على بيسانس ان هي ان الين دو ا، يعني هاد جوج يمكن نهبطها هي ان دومي موان دو الين دو دو. وغتشوفوا بانه بصح هذا راه عدد نيجاتيف، حسبوه في كالكولاتريس وغادي يخرج لكم. دونك هذا نيجاتيف، الوغ هذا بوزيتيف وهذا طلع لي بصح نيجاتيف، يعني جداء بكي غادي يكون نيجاتيف. اذا الجداء ديال اف ديال جوج بلس الالين دو 3 فوا اف دو 2 بلس الالين دو 4 بصح راه نيجاتيف. وبالتالي المعادله ديالتي اللي هي اف دو اكس ايكال 0 تقبل حلا وحيدا الفا اللي محصور بين 2 plus ln de 3 و 2 plus ln de 4. جيسبر بلا انكم تكونوا فهمتوا. غنكمل لكم التباقي وغندوزوا الاعداد العقديه، غندوزوا لي سويت ان شاء الله. لا فيديو ديال الفيزيك كتحط دابا، كنتمنى ان تكون مازال ما تحطاتش، الصباح كله طويله بزاف. شرحت لكم الشيمي يعني الكيمياء، باقي لي الفيزيك بجوج بيوم. دونك استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، نتمنى لكم الخير. اي حاجه بغيتوها سولوني عليها في انستغرام ديال لمياء الصافي. بغيتو شي حاجه كتبوا لي في لي كومونتير، راه كاين 3 الناس اللي مقابلين لاشين ماشي غير انا. هادشي علاش شتو اللي ما كنجاوبش يعني عرفوا بانه وحده اخرى اللي مقابلينها. في لاباج فيسبوك سولوني في لاباج فيسبوك، و بيان سور في الجروب فيسبوك. جو سوي ديسپونيبل 24 sur 24. وان شاء الله ما يكون غير الخير، الله يسهل الامور ونكملوا التصحيح الباقي باش نشوفوا واش بصح هادشي صعيب او لا سهل. الله يعاونكم. سلامه، بيزو.